أكيد تحمست وشريت لعبة آرك ريدرز من كثرة المدح اللي سمعت عليها، وهي فعلا لعبة رائعة، ولكن دخلت وتفاجأت وقعدت مانك عارف من وين تبدأ. ففي هذا المقطع بنشرح لك اللعبة بأسلوب مبسط من الأساسيات إلى أهم النصائح علشان تنطلق صح من أول تجربة. معك منصف إبراهيم من جيمتل، وهذه القناة تتكلم عن الألعاب بشكل عام، فلو أنت تحب هذا النوع من المحتوى اشترك وفعل الجرس. أما الآن فلنبدأ. في البداية نتكلم عن المعدات اللي تبي تبدأ بيها أي جيم، وهنا اللعبة تعطيك اختيار انك تبدأ بأسلحة ومعدات عشوائية اللي سموها في اللعبة باسم فري لود اوت. اذا ضغطت عليه هذا الخيار اللعبة تختار لك لود اوت عشوائي او اسلحة ومعدات عشوائية وتبدأ لك جيم. وبصراحة هذه ما هي افضل طريقة، لانه يختار لك معدات بسيطة واوقات يختار لك اسلحة ضعيفة، فهذه تنفع لبدايتك في اللعبة فقط. لكن بعد ما تتقدم في اللعبة وتوصل مستويات كويسة وتفوت مثلا اقل شيء مستوى 20 ويكون عندك اسلحة ممتازة وتعرف السلاح القوي من الضعيف والمعدات القويه من الضعيفه، انصحك تنتقل للكاستم لود اوت اللي بعد شوي اللي بنتكلم عليه. في عيب ثاني للفري لود اوت، وهو انك ما تقدر تخزن اي شيء من الاشياء اللي لودتها في الجيم، لانه ما يعطيك سيف بوكيت. زي ما قلت هذا ينفع لبدايتك في اللعبه فقط، لان في هذه اللعبه لو متت ومعك لوت ويضيع عليك كله الا في حاله واحده، وهي لو كان معك السيف بوكيت تقدر تضع تحط شيء او شيئين. مثلا لو لقيت شيء ثمين وغالي خايف انك تموت وتخسره، تحطه في السيف بوكيت علشان تعود حتى لو قتلوك لما تعود للسبرنزا او لللوبي تلقى المعدات هذه معك. فعيب الفري لود اوت انه ما في سيف بوكيت. السيف بوكيت موجود بس في الكوستم لود اوت اللي بنتكلم عليه الان. فاذا قررت انك تختار وتخصص الاسلحه والمعدات اللي تبي تستعملها، فاختار الخيار الثاني اللي هو كاستم لود اوت. وهنا في عده اشياء لازم تخليها في بالك. على يسار الشاشه حتشوف الخزانه او الستاش اللي فيها كل الاشياء اللي تجمعها من الجيم، وفي اعلى الوسط تشوف الاوجمنتس، وهنا تقدر تركب شنطه عشان تزيد مساحه الخزنه او مساحه الاشياء اللي تقدر ترفعها معك، وعندك رقم جنب هذه العلامه او جنب علامه الشنطه، وهذه هي المساحه اللي لو زدت عليها اللاعب تصير حركته بطيئه ويصير لك مشاكل اثناء التخزين، ما تقدر تخزن اشياء زياده. كيف تعرف انها ممتلئه؟ تلاحظ لون الشنطه والوزن، يعني لون الشنطه وزن الشنطه يصبح ثقيل، ولون الوزن الرقم هذا يصبح باللون الاحمر. لو كان باللون الاحمر اعرف نفسك انك خاضت حموله اكثر من اللي يتحملها او اللي تشيله الشنطه اللي انت تستخدمها في الجيم. طبعا فيه شنط تقدر تاخذن مساحتهن اكبر واكبر. وفي نصف الشاشه تشوف مكانين للاسلحه، وتحت الاسلحه عندك الشيلد، وعلى اليمين هذه الاشياء اللي موجوده في شنطتك، وعلى اقصى اليمين عندك الكويك اكس او الكويك اكس انفنتوري، او زي الباندجز والميدكت والحاجات هذه. هو المكان اللي تحط فيه اشياء تقدر تستعملها بضغطه زر لما تدخل الجيم، زي القنابل والهيل والحاجات هذه. وتحت على اليمين عندك شيء اسمه السيف بوكيت اللي قبل شوي تكلمت عليه، وهذا يعني اي عنصر او ايتم تحطه في السيف بوكيت راح تحافظ عليه وما راح يضيع منك، او حتى لو خسرت هذا الجيم. عيب الفري لود اوت انه ما في سيف بوكيت. السيف بوكيت موجوده فقط بالكاستم لود اوت. انصحك تعبي السيف بوكيت بالاشياء النادره لو لقيتها داخل الجيم، مثلا لقيت سلاح نادر او لقيت قطعه مهمه او لقيت قطعه غاليه، حطها في السيف بوكيت علشان حتى لو غدروك ريدرز او لاعبين في الجيم او قتلوك الروبوتات او الاركس ما تضيع عليك هذه الاشياء الثمينه في حاله خسرت الجيم. دائما خلي معك هيلث وشيلد وسلاحين، سلاح للمواجهات القريبه زي شاتجن او رشاش، وسلاح ثاني يكون للمسافات المتوسطه والبعيده. وتاكد ان اسلحتك لا تستخدم نفس نوع الذخيره، لان اللعبه فيها 3 انواع ذخيره: لايت امو اللي هي الذخيره الخفيفه، والميديوم امو الذخيره المتوسطه، والهيفي امو الذخيره الثقيله. كل سلاح تلقى مكتوب عليه هو وش يستخدم من ذخيره. على سبيل المثال أسلحة الاس ام جي تستعمل اللايت أم، وهذه ممتازة ضد الروبوتات، ولكن عيبها ضعيفة ضد الريدرز أو اللاعبين. تحتاج سلاح يستخدم ميديوم أمو أو هيفي أمو. اللايت أمو ضعيفة ضد الأعداء اللي هم اللاعبين الريدرز. يعني أنصحك تبدل من سلاح لسلاح بدال الريلودينج أو بدال التعشيق أثناء الفايتات، خصوصا الفايت أي فايت قريب. ودائما لا تنسى القنابل. دخل طيحته بالقنبلة.
القنابل الدخانية تساعدك واجد في الجيم، تخليك تساعد أصدقائك أو تلوت بأمان، أو إنك تستعملها ضد الأعداء بحيث إنك تلف عليهم أو تهرب منهم. أيضا أرك ريدرز فيها حبال، وهذه الحبال تساعدك تنقل بشكل سريع في الماب. لازم تختار الشنطة صح. الشنطة الكبيرة تعطيك مساحة كبيرة تخزن فيها، لكن عيبها تعطيك عدد بسيط من السيف بوكيت. علشان تغير الشنطة اختار الشنطة اللي تبيها واسحبها في مكان الشنطة القديمة أو في مكان اللود اوت. نوع الشيلد اللي تختاره يأثر على لعبك واجد، فالشيلدات الكبيرة تقلل الدامج أكثر، لكن عيبها أن وزنها ثقيل، وهذا الشيء يخلي حركتك في الجيم بطيئة. والدروع في آرك ريدرز تختلف من باقي الألعاب، هنا الدروع تخفف الضرر فقط، وهذا شيء أنا أول مرة أراه في لعبة شوتر. يعني هيلث الشخصية يقل مع أو بدون الدروع، لكن وجود الدرع يقلل الضرر. من المهم أنك تختار الشيلد على حسب أسلوب لعبك. لو تبي تتحرك وتلعب بهدوء وبتخفي وتبي تتجنب الاشتباكات مع اللاعبين في الجيم، في هذه الحالة اختار شيلد خفيف زي اللايت شيلد. لكن إذا كنت ناوي تواجه لاعبين وتشتبك معهم فاختار شيلد ثقيل أو الهيفي شيلد. فيديوهات زي هذه تاخذ وقت وجهد مش طبيعي، فلو حاب تدعم هذه السلسلة اللي أشرح فيها آرك ريدرز ادعمنا بشيء بسيط زي لايك واشتراك أو تعليق. لو عندك أصدقاء شارك هذا الفيديو معاهم، خليهم يستفيدوا. قبل لا تبدأ الجيم حاول تاخذ مهام من التجار اللي في سبرنزا، والمهام في اللعبة سهلة، مثلا يقول لك دمر الشيء الفلاني أو ابحث عن الشيء الفلاني في المكان الفلاني في الماب، وغيرها من الأشياء البسيطة. والشيء الجميل إن المهمة لو عملها واحد من التيم اللي معك تنحسب لك وكأنك أنت اللي عملتها، والعكس. أي عنصر أو لوت مطلوب في المهمة تلقاه في الماب عليه علامة تشبه الجوهرة بهذه العلامة، علشان لا تنساه أو تتركه لو فتحت ولوتت على السريع. وإمكانك البحث عن لوت أو معدات علشان ترقي أسلحتك وهذه الأمور، أو إنك تاخذ هذه الأشياء وتبيعها علشان تشتري هذه الفلوس أسلحة أو معدات أو قطع تقوي بها أسلحتك. حاول إنك تفتح وترقي الورك بنشز في أسرع وقت. الورك بنشز هذيل تمكنك من إنك تلفل الأسلحة أو إنك تشتري أسلحة أو تصنعهن، لأن تعطيها كرافتنج وتصنع السلاح أو النيد، أي شيء ممكن تستفيد منه بالجيم. قبل لا تنزل الجيم لازم تختار الماب. اضغط على أي ماب عندك علشان تشوف شنو نوع اللوت المتوفر في هذه الماب، لأن المابات فيها موديفايرز أو تعديلات، يعني كل ماب يختلف عن الآخر. فلو لقيت هذه العلامة معناه أن في هذا الماب ممكن تلاقي عدد كبير من الآركس أو الروبوتات، وهذا الشيء يصعب عليك اللعبة أو يصعب عليك الجيم، فتقدر تغير الماب لو أنت تبي جيم يكون سهل. قد يكون في بعض المابات مكتوب عليها هارفستر سيزن، او يكون عندهم يعني موسم الحصاد اعتقد، يعني انك تنزل الماب تلقى فيه نباتات او فواكه الى اخره، وهذه الفواكه والنباتات راح تحتاجها لمهام معينه او لتلفيل اشياء معينه، وتقدر تلعب في الليل في بعض المابات، لان بس لو لعبت في ماب في الليل يقول لك انه حيكون الوضع اخطر وعدد الروبوتات اكثر. بعد كل هذه الاشياء تقدر تختار تلعب سولو او سكواد. بعدها اللاعب يركب الكبسولة هذه ويصعد للماب ويبدا الجيم. كل جيم مدته 30 دقيقة، ولكن أحيانا ترسبن في جيم بادي اوريدي، أول ما يدخلك الجيم تلقى عندك بس 10 دقائق وينتهي الجيم مثلا، يعني أو 9 أو 15 أو على حسب الجيم. وشوف الجيم بادي له ربع ساعة، ما أتوقع بنلقى ناس كثير. حتى أن الأماكن ملوتة أغلبها، فلا تستغرب لو جيت لمنطقة ولقيتها ملوتة، لأن غالبا بيكون اللاعبين اللي دخلوا قبلك للجيم هم اللي لوتوها. أول ما يبدأ معاك الجيم وترسبن في الماب يحتاج منك إنك تفتح الخريطة وتشوف أنت وين رسبنت بالضبط، وتعرف وين أماكن الاكستراكشن بوينتس أو وين أماكن اللي لما يبدأ الوقت يقل تقدر تهرب أو تعود لسبرنزا منها وتفوز، وتشوف أقرب مكان علشان لازم تكون فيه قبل ما تنتهي المدة هذه اللي هي يعني 10 دقائق أو أقل. وفي الماب كيف تعرف إن هذا المكان فيه لوت متوسط القيمة أو عالي القيمة أو نادر. الأماكن اللي باللون الأحمر في الماب فيها لوت نادر، والأماكن اللي باللون الأصفر فيها لون متوسط الندرة. ومن أهم العوامل اللي تخليك تفوز أي جيم هي الحركة، بمعنى أنك تعرف متى تجري ومتى تمشي مشي عادي، ودائما ركز على الاستامنة، هذا الخط الصغير تقدر تتزحلق بدون ما تتأثر الاستامنة، وحاول تستعمل التزحلق على قد ما تقدر علشان تحافظ على الاستامنة. الاستامنة تتعبى أسرع لما توقف في مكان واحد وما تتحرك. حاول تخبي سلاحك علشان تتحرك أسرع وعلشان تقدر تقفز لمسافات أبعد، ولما تبي تقفز أو تنزل من مكان عالي تقدر تتدحرج أو تتزحلق علشان تمنع اللاعب من إنه يتدمج، وهذا الشيء ينفع مع بعض الارتفاعات، يعني مش كل الارتفاعات، يعني ارتفاعات معينة بس. دايما استخدم البنج علشان تأشر على أي شيء تشوفه وتعطي علم لأصدقائك اللي معك في التيم، ولا تنسى أنك تبدل بين الزوايا يمين ويسار حسب ما تحتاج.
نظام البنك في اللعبة جميل، وتقدر تؤشر على كل شيء. الروبوتات علشان توضح أي نوع من الروبوتات اللي قاعد أنت تواجهها، وتقدر تستخدم عجلة التواصل بدال المايك في حالة أنت أو أحد أصدقائك ما عندهم مايك، وبإمكانك استخدامها علشان تتواصل حتى مع الأعداء في الجيم. Don't shoot. Don't shoot. Okay. Don't shoot. Okay. Hey, don't shoot. وتقدر تستعمل بروكسيميتي شات إذا كان عندك مايك وتتكلم مع الأعداء في الجيم. لازم تفهم أنواع الآركس في اللعبة علشان تقدر تقضي عليهم وتعرف كيف تتعامل معاهم. ومن هنا نقول لك لا تستهين بأي نوع من الآرك، لأنه عادي جدا أنه يطيحك أو يطيح التيم اللي معاك بالكامل. أول نوع هذا هو النوع اللي يشبه العنكبوت، هذا يقفز على وجهك وعلشان تقضي عليه اضربه بأي شيء، حتى لو بسلاحك الملي راح يموت. لما تقرب من المباني العالية راح تلاقي هذا الآرك اللي كأنه كاميرا مراقبة، احذر منهم جميعا، وخصوصا النوع اللي زي السنايبر لأن هذا النوع سيء للغاية. وعندك هذا اللي زي الكرة المدحرجة اللي يجي يوقف قدامك ويفتح عليك نار، لما يفتح فمه بيطلق اللهب اطلق عليه على طول وينفجر على طول. هذه الطريقة الوحيدة اللي تقضي عليه فيها. والنوع الأغرب الآخر هو الكرة اللي تجيك تدحرج ويحاول يلصق عليك، هذا اطلق عليه بسرعة ويتدمر. فيه الواسب وهذه أكثرها انتشارا، وهي زي الدرون تطير وتجيك وين ما قاعد في الماب. هذه حاول انك تطلق عليها من اليمين او اليسار، وركز على جانب واحد علشان تطيح بسهولة، يعني لان الوسط هي فيها السلاح، لكن على اليمين واليسار فيها زي المراوح. لو ضربت على اليمين او على اليسار طيحت المروحتين اللي على اليسار او على اليمين تطيح على طول. وبعدين عندنا الدرون الأكبر شوي وهي الهورنت أو الهورن، هذه تضرب بصاعقة كهربائية، ونفس الشيء ركز على المراوح اللي فيها اللي على اليسار وعلى اليمين، لأن لو ضربت المراوح راح تطيح معك، لكن لو ضربت في وسطها مش راح تطيح بالسهل يعني. وبعدين عندنا الباستيون وهذا ضخم، نقاط ضعفه هي الأماكن الصفراء اللي كأنها مفاصل في جسمه. وعندنا الليبر أو ليبر، وهذا يعتبر أصعب روبوت في اللعبة أو من أصعب الروبوتات في اللعبة، ونقطة ضعفه الوحيدة هي عينه، فتحتاج معاك تيم علشان تقضي عليه، أو بالأحرى مش تحتاج تيم، تحتاج تتعاون أنت واللاعبين اللي في الماب علشان تقضي عليه. Nice, that was nice. I haven't expected this. خلونا نتكلم عن اللوت. لما تلاقي ايتم اللعبة تعطيك عليه معلومات، تلقاها فوق اسم الايتم، تلاقي نوع الايتم وندرته، تحت الاسم تلاقي وصف قصير يشرح استخدامات الايتم، وتحت شوي تلقى الاماكن اللي ممكن تجد فيها هذا الايتم في الماب. وعلى اليمين هنا نقدر نشوف حجم الايتم، وعلى اليسار نقدر نعرف كم العدد اللي نقدر نخليه معاي في الشنطة. وهذه أهم المعلومات اللي نحتاجها لكل آيتم. دايما حاول تعبي شنطتك علشان في النهاية تبيع أو تستعمل كل اللي لوته، وفي حالة لقيت آيتم نادر وتبي تشيله لكن الشنطة أو تبي ترفع معاك لكن الشنطة مليانة، فتقدر تضحي بأي شيء من الشنطة وترميه على الأرض، أو إنك تحول بعض القطع اللي تكون واخذة مساحة كبيرة من الشنطة لقطع صغيرة أو مواد أساسية زي البلاستيك بارس أو أجزاء او المينرال بارت او اجزاء معينه، يعني تحولها الى زي خرده. هذا الشيء يوفر لك مساحه وتقدر تشيل لوت او ترفع معك لوت اكثر بشكل عام. انصحك تخلي عندك عدد محترم من اجزاء المعادن هذين او البلاستيك او هذه الميتال بارتس، لانك حتحتاجها اثناء تصنيع او تحتاجها علشان تكراف حاجات اساسيه زي الاسلحه والذخيره والشيلدات. اي ايتم عليها علامه الماس هذه عناصر غاليه وتقدر تبيعها بسعر عالي. كيف تبيعها؟ سهله. اول ما تعود لسبرنزا افتح الستاش واضغط على الايتم واختار سيل، وكي بعته وخذيت فلوسه. راح تلاحظ ان المبلغ اللي راح يعطوا لك موجود جنبها، فتعرف هي كم تساوي او كم تسوى علشان تبيعها او ما تبيعها. دائما خلي عينك على شريط الهيلث، لان الدروع تخفف الضرر فقط والدروع ما تمنع الدمج. لما يطلق عليك عدو تلاحظ ان درعك وهيلثك ينقصوا في نفس الوقت، ومن المهم انك دائما تعبي الشيلد والهيلث، لكن دائما خلي الاولويه للشيلد. انصحك تعبي الشيلد دائما اول باول. لو نزلت الجيم ونفذت منك الباندجز والشيلدات والحاجات هذه
تقدر تكرافت أو تصنع مباشرة أثناء الجيم. افتح القائمة واختار كرافتنج، وهنا تقدر تصنع هيلث أو ذخيرة أو غيرها، بس أهم شيء يكون معاك المواد المطلوبة ولتصنيع الشيء اللي تبيه. في حالة ما عندك مواد تقدر تهيل نفسك ولو بشكل بسيط بالفبريك، وتقدر تطيح أو تضرب أي آرك وتاخذ منه باور سيل علشان ولو بشكل بسيط، لأنك تقدر تستخدم الباور سيل علشان تعبي الشيلد اللي كل وحدة منها تعبي لك الباور سيل، كل وحدة منها تعبي لك جزئين من شيلدك. بشكل عام استخدم العناصر اللي تهيلك سريع وتعبي لك الهيلث فل من مرة واحدة أثناء الفايت. وفر العناصر اللي تعبي الهيلث بشكل أبطأ لوقت ثاني، يكون عندك وقت أنك تاخذ كفر وتهيل على راحتك. في آرك ريدرز ما تقدر تعرف كم الدمج اللي دمجته للعدو، وهذا الشيء اعتبرته من عيوب اللعبة في مقطع المراجعة، ولو ما شفت مقطع المراجعة أنصحك تشاهده بعد هذا الفيديو لأنك راح تستفيد وتستمتع. فلهذا هناك عدة أشياء لازم تخليها في بالك. زي ما قلت آرك ريدرز ما فيها هيت مارك، فبدال الهيت ماركس في عندنا ألوان، اللون الأزرق والأحمر. لما تضرب أي عدو وتأثر على درع العدو يطلع لون أزرق علشان تعرف ان الدرع انكسر، راح تشوف لون برتقالي طالع من العدو. وما اذا كان العدو بدون درع فراح تضرب ويطلع من العدو اللون الاحمر فقط. بهذه الالوان حاول انك تعرف كم مستوى الدمج اللي عند عدوك، او تعرف كم باقي له علشان يطيح، وراح تشوف مؤشر اصفر صغير على يسار الشاشه كلمه دمج العدو، ولما تطيح العدو يطلع هذا الفلير. ضربته طاح تمام. وحدين جو. كلمت عن هذه النقطة بالتفصيل، وبفضل هذه العلامة تعرف أماكن الفايتات أو أي اشتباكات في الماب تعرف مكانهم بسهولة، لكن خليك حذر لأن أحيانا الفلير يطلقوه اللاعبين علشان يطيحوك في كمين، وإذا طحت وبديت تزحف الروبوتات تتجاهلك، فهذا شيء كويس لأنك تقدر تستخدم هذا الشيء لصالحك، ولما تطيح تبقى تقريبا دقيقتين قبل ما تفنش، فتقدر أنك تتجه مثلا لمكان موجودين فيه أصدقائك عشان يساعدوك، أو أنك توصل لأقرب استراكشن بوينت وتطلع من الجيم وتفوز. هذه نصيحة مهمة، ركز معي شوي. استخدام الفاس ضد اللاعبين خصوصا في الأماكن الضيقة أقوى من كثير أسلحة، وفي حالة عندك هذه القطعة اللي هي الفبلتر تقدر تريب أصحابك بسرعة، والجميل أنك تقدر تستعملها أيضا مع الأعداء اللي معاك في الجيم وتساعدهم أنهم يكملوا الجيم. ودائما خليك واخذ بالك من موضوع الاكستراكشن تايمر، ولازم تعرف الوقت المناسب بالنسبة لك عشان تطلع من الماب تعود لسبرنزا. على سبيل المثال لو تبي تطلع من الماب وانت مرتاح، فمن الأفضل أنك تغادر الماب في وقت مبكر في الجيم، الوقت اللي فيه عدة نقاط اكستراكشن شغالة، لأن في نهايات الجيم تبقى فقط نقطة استخراج واحدة أو عدد بسيط من نقاط الاكستراكشن بوينت أو الاكستراكشن بوينت علشان يعودوا منها كل اللاعبين اللي في الجيم لسبرنزا. وممكن تصير بينكم اشتباكات ويقضوا عليك أو تقضي عليهم، فلو قضوا عليك تخسر كل اللي جمعته في الجيم أو العكس. المهم حاول أنك لا تتأخر عن الخروج، لأن لما الوقت ينتهي في آخر نقطة كانت مفتوحة في الجيم تبدأ النيازك في ضرب الماب ويضربك النيزك وتخسر الجيم وتخسر كل اللوت اللي جمعته الجيم. واذا لقيت لاعبين فتحوا اكستراكشن تايمر او اكستراكشن بوينت وشفت الباب بدا يتسكر، بامكانك انك تجري وتدخل معاهم وتعود لسبرنزا معاهم. حتى لو دخلت وطيحوك عادي لانك راح تفوز الجيم وتعود لسبرنزا معاهم. وحتى اذا طحت وقدرت تدخل لاكستراكشن بوينت بامكانك تضغط الزر وتفوز الجيم. واذا حصلت هاتشكي او اشتريت هاتشكي، هذا المفتاح يعطيك امكانيه انك تفتح مكان من الاماكن المميزه اللي في الماب علشان تعود لسبرنزا. ولكن للعلم الهاتش يفتح لمده دقيقه او لمده 55 ثانية وبعدها يتسكر، فضروري تكون انت واصدقائك قريبين منه جدا وجاهزين للنزول علشان تعودوا لسبرنزا. ولما تعودوا لسبرنزا هناك عدة اشياء لازم تفعلها قبل لا تبدأ جيم جديد. اولا تفتح عندك السامري، وهنا تقدر تراجع اي شيء فعلته في الجيم، وبعد السامري سكرين يعطوك اللوت وبعدين تعود لللوبي. اول شيء انصحك بفعله انك تدخل على سكرابي، هذا الديك اللي يصنع لك بعض الاشياء اللي انت تحتاجها في الكرافت وهذه الامور مجانا. سكرابي كل فترة وفترة تلقاه صنع لك مجموعة من المعدات الأساسية لصناعة الذخيرة أو لصناعة أسلحة وهذه الأمور. دائما ادخل وأعطيه كليم بعد كل جيم أو جيمين وحاول ترقي سكرابي علشان يزيد لك صناعة المعدات. بعدها شيك على التجار علشان تستلم مكافآت المهام اللي أنهيتها وتستلم مهام جديدة. هذه المهام تعطيك اكس بي زيادة ومكافآت ثانية في الجيم. أنصحك أنك تحاول تزيد مساحة الستاتش أو المخزن عندك بأسرع وقت ممكن. تقدر تعطيها أبجريد أو ترقيها عن طريق انك تضغط على العلامة اللي على اليسار فوق الستاتش. وهنا نشوف التكلفة. تكلفة ترقية الستاتش ترتفع كل ما تزيد في الليفل او كل ما تزيد ليفل. بتقول لي اللوت هذا كيف ممكن استفيد منه؟ عندك طريقتين. الاولى انك تبيع هذا اللوت وتزيد فلوسك علشان تشتري اشياء، على سبيل المثال اسلحة او اضافات للاسلحة، يعني زي الاكستندد ماج والمخازن الموسعة والحاجات هذه، او انك تزيد مساحة الستاتش او غيرها من هذه الامور. كل شيء تعمله في الجيم يعطيك اكس بي واللي يتحول بعدها الى نقاط مهارة،
وهذه النقاط تخليك ترقي مهاراتك وتفتح مهارات جديدة. شجرة المهارات في آرك ريدرز مقسمة إلى 3 أقسام: الموبيليتي والكنديشنينج والسرفايفل أو التكيف اللي باللون الأحمر، والحركة اللي لونها أصفر، والبقاء باللون الأزرق أو السمائي. كل جزء يوفر لك مهارات مهمة تقوي اللاعب وتزيد سرعته وتطور طريقة لعبك. بالنسبة للمهارات واختيارك للمهارات يعتمد عليك أنت كلاعب. دايما شيك على أسلحتك وأعطيها إصلاح قبل كل جيم، وأيضا الشيلد أعطيه ريبير أو إصلاح قبل كل جيم. حاول تعطيه أبجريد في أسرع وقت علشان تزيد من دمج السلاح وقوته. راح ننزل شرح كامل على الأسلحة في آرك ريدرز بأقرب فرصة ممكنة. هذا الفيديو كان شرح ونصائح للمبتدئين في لعبة آرك ريدرز علشان تبدأ مشوارك في اللعبة وتستمتع فيها. الفيديو خذ وقت كبير، ولو شايف أن أحد أصدقائك ممكن يستفيد من هذا الفيديو ما تنسى أنك تشاركه مع أصحابك. وكان معكم أنس إبراهيم من جيمتل، مع السلامة.